Salam alaikum, في هاد لا فيديو هادي غادي نحاول ندير اون بريزونطاسيون لا بواط ا ميرفاي لوتور ديالها وديال لي زيفينمون كاملين وبالترتيب باش نتوما تجيكم ساهله باش تحطوا لي زيفينمون بالترتيب، وغادي نعطيكم اون ميثود سامبل باش تعقلوا على لي زيفينمون وباش ما يكونش عندك مشكل في لا سيتوياسيون دو باساج. نتوما عارفين ان لا سيتوياسيون دو باساج خصك نكون عارف لي زيفينمون وبالترتيب. دونك نبداو بلا بريزونطاسيون ديال لوتور. Donc l'auteur c'est Ahmed Sfraoui, sa date de naissance c'est 1915 à Fès, la date de décès c'est 2004 à Rabat. Présentation de l'œuvre. Donc La boîte à merveilles est un roman autobiographique, c'est-à-dire le pronom personnel jure à tout cas sur le roman. Donc elle est automatiquement une fois que justifie votre réponse c'est un roman autobiographique. غادي تجبد له une phrase فيها جو فيها ما فيها نوتر. دونك اي حاجه كتبين انه اللي كيكتب راه كيهضر على راسو. دونك هذاك لو برونون بيرسونيل جو هو l'auteur et c'est lui-même le narrateur et le personnage principal هو l'héroïne. Donc la date d'écriture de l'œuvre il y a en 1952 ou la date d'écriture de la publication ou la date de parution en 1954. Donc après 2 ans au Unshara. La date des événements 1921. Ahmed Sfraoui il est né en 1915. Sidi Mohamed اللي هو أحمد الصفراوي ولات ولي عنده 6 سنين. Donc عندنا 6 سنين plus 1915 c'est 1921. Donc automatiquement les événements ديال l'œuvre أحداث ديال هاد القصة هادي en 1921. On نعطيكم دابا une résumé général de la boîte. Donc le narrateur Sidi Mohamed évoque ses souvenirs d'enfance passés à Fès quand il avait 6 ans. نمشيو دابا les événements ونحاولوا نقسموا la boîte à merveille باش تحفظ لينا دغيا وباش نعقلوا على لي زيفينمون ديالها. دونك لا بواط ا ميرفاي مقسمه لثلاثه ديال لي سيزون. دونك احمد الصفراوي هضر على 3 سيزون وهضر على لي زيفينمون ديال 3 سيزون: l'hiver, le printemps ou l'été. Donc l'hiver fait 3 chapitres, le printemps fait les 4 chapitres suivants, la dernière saison il y a l'été fait les 5 derniers chapitres. Et la première saison, on a le premier chapitre qui parle de la présentation de Dar Chouafa et ses habitants. Donc Sidi Mohamed غادي يهضر لنا على دار شوافة بلا راه وغادي يقول لنا علاش سمات دار شوافة. سي كو ساكنه معاهم واحد الشوافة في الغيد شوسي في الطابق الارضي. دونك هو غادي يعاود لنا على دار شوافة وعلى الناس اللي ساكنين فيها وغيبدا لنا من الغيد شوسي. دونك الغيد شوسي كاينه فيه طونط كنزة شوافة لا فوايونت، وفوق منها لو بروميير ايطاج فيها رحمة دريت العواد وبنتهم زينب اللي كبر من لو ناراتور بعام، يعني عندها 7 ans. وفوق منهم كاين لو ناراتور اي سا فامي، باباه معلم عبد السلام، ماماه لاله زبيده، وقبلتهم كاينه فاطمه الزويه وراجل لو جارديني. دونك من بعد هاد ليفينمون ديال لا بريزونطاسيون ديال دار شوافة غادي يهضر لنا سيدي محمد على الريتويال دو غناوة. هاد الريتويال دو غناوة اورغانيزي بار شوافة اون فوا بار موا، يعني مره في الشهر شوافة كدير واحد الطقوس ديال غناوة في الدار اللي ساكنه فيها، دار شوافة. دونك وليفينمون اللي من بعد هو لا ديسكريبسيون دو لا سيونس دو بان مور. دونك سيدي محمد غادي يهضر لنا على لو بان مور، على الحمام، هو ما كانش كيحمل الحمام اي لو كومبار افيك لونفير. دونك كان بالنسبه لي لو بان مور هو لونفير، هو جهنم. من بعد غادي يهضر لنا على ليفينمون ديال لا ديسبوت اونتر رحمه اي لاله زبيده اللي هي ماما. دونك هما غيدابزوا على لا ليسيف، على المنشر، وهما العيالات ديال دار شوافة كانوا كيديروا كل نهار وحده كتنشر. مي رحمه نشرات لو لاندي، ولو لاندي كانت النوبه ديال لاله زبيده. دونك هذاك الشيء علاش وقعت ديك لا ديسبوت اونتر رحمه الى لاله زبيده. دونك شابيتر 2 غادي يكون غادي يهضر لنا سيدي محمد على
le jour du mardi, donc automatiquement quand on a le chapitre A, les événements اللي وقعوا كانوا وقعوا في le lundi, chapitre 2 mardi, وماردي معروف انه كتكون فيه la récitation du Coran في البيت، كتكون عرض القرآن وما كانش كيحملها سيدي محمد. دونك غادي يدير لنا اون ديسكريبسيون للمسيد والفقيه اللي تا هو ما كانش كيحملو، غادي يدير له واحد لا ديسكريبسيون اللي هي ديفالوريزونت. و انsuite غادي تكون ماماه مرضات دونك مالادي ديال الزبيده، وغادي تجي عندها لاله عيشه دونك لا فيزيت ديال لاله عيشه. غادي شنو غادي يوقع من مور لا فيزيت، غادي تقول ليها غتقترح عليها انهم يمشيو عند لو سانكتيير سيدي لي بوغال. دونك غتكون عندنا لا فيزيت دو سانكتيير سيدي لي بوغال. غادي نمشيو شابيتر 3 اللي غادي تكون فيه لاشا دو لا لامب à pétrole. Donc فاطمة بزوية غتشري اون لامب à pétrole وغادي تكون دونك لاله زبيده غادي لها لا جالوزي ديال لاله زبيده qui va demander à son mari d'acheter une lampe identique. غتطلب من راجلها من المسكن يشري لها اون لامب ايدونتيك بحال فاطمة بزوية. دونك من بعد هاد ليفينمون هذا شنو غادي يوقع؟ لا ديسباريسيون دو زينب غادي توضح، غادي تلقاها لاله زبيده وفاطمة بزوية الجارات الفوقانيين، ورحمة غادي دير ان روبا بوغ لي مونديون. دونك غادي دير لينا صدقه وغادي تعرض على الطلبه لي زافيغ هذوك لي مونديون كانوا دي مونديون افيغ ما كيشوفوش. من بعد لا دوزيام سيزون. الوغ لا دوزيام سيزون غادي يكون فيها شابيتر 4 5 6 7. دونك شابيتر 4 غادي تكون لا فيزيت شي لاله عيشه. دونك لاله زبيده وسيدي محمد غيمشيو شي لاله عيشه وغادي يلقاو عندها ان عندها واحد المشكل كبير، هو ان راجلها مولاي العربي était escroqué او لا arnaqué par son associé عبد القادر. غادي يغدروا الشريك ديالو عبد القادر. من بعد شابيتر 5 غادي تكون باقا 15 جور لعاشوراء. دونك الفقيه غيولي ظريف معاهم باش ياخذ الفاكهه والبيض وداكشي من الدراري. دونك غيولي الا عطاكم ان باساج اللي فيه الفقيه ظريف عرفوا بانه شابيتر 5. و من وراء هاد ليفينمون هذا غادي يهضر لينا على لو ساكريفيس ديال لاله عيشه. دونك لاله عيشه غادي دير واحد التضحيه باش pour sauver son mari. دونك غادي تبيع دابا وغادي شويه من الادب ديالها pour venir au secours de son mari. من بعد الحدث اللي غادي يوقع عيساني واللي غادي يكون مرسخ بزاف يعني parmi les souvenirs اللي كنعقل عليهم بزاف سيدي محمد هي لا مور ديال سيدي محمد بن طاهر لو كوافور. دونك هاد لو كوافور هذا فاش كان الناس كانوا داروا بلازا كبيره في الحومه وداكشي وهداك النواح وداكشي ديالهم بقى يعني خلاو سيدي محمد يكون عنده دي كوشمار عاوتاني في الليل. يعني اثر عليه داك الفينيغاي ديك الجنازه ديال سيدي محمد بن طاهر اثرت عليه. شوف شابيتر 6 شابيتر 6 و 7 غادي يكون ساهله حيت شابيتر 6 فيها غير لي بريباراتيف د عاشوراء، وشابيتر 7 غادي تكون فيها لا سيبراسيون د عاشوراء. نمشيو لا ديرنيير سيزون اللي هي ليتي. دونك ليتي شابيتر 8. ليتي بيان سور كنعرفوا انه ليتي صافي صاحبي داكشي. دونك غادي يتحول المسيد لانوتر سانكتوير، غادي يمشيو يديو واحد الطريح يبرد شويه. دونك سيدي محمد غادي يكون مشوق في قرايته، يعني غادي يكون حافظ القران وداكشي. بابا غادي يكون تري فيير دو لوي يعني فخور به. دونك هو شنو غايدير؟ غادي يبغي يشري دي براسلي لماماه، براسلي دور يعني براسلي ديال الذهب. دونك غادي يمشي للسوق ولكن غادي يدرز مع واحد الدلال. دونك لا ديسبوت اونتر لو بير اي الدلال. لاله زبيده فا با اكسبتي لي براسلي، غتقول ليه هاد لي براسلي هادو من حسن ما تجيبهمش ليا لداري. دونك فا با اكسبتي هاد لي براسلي وغتسميهم دي براسلي دو مالور. من بعد غتجي لاله عيشه شي لاله زبيده وغادي تعلن با انونسي لو مارياج دو سون ماري avec la fille du coiffeur. يعني غتقول لها بلا راجلها راه تجوز بلا fille du coiffeur. شابيتر 9 اللي غادي يوقع فيه ان ايفينمون
l'événement perturbateur de l'histoire كاملة اللي هو la perte du capital du père ou la maladie ديال سيدي محمد. دونك ملي غيوقعوا هاد المشاكل كاملين le père شنو il va décider de voyager vers les environs de Fès pour travailler comme moissonneur. يعني غادي يمشي للحصاد غيحصد باش يجمع الفلوس باش يقدر يرجع pour rétablir son atelier باش يرجع الورشه ديالو داكشي كيف ما الاول. دونك شابيتر 10 شنو لي دو فام لاله عيشه ولا لاله زبيده عندهم بزاف المشاكل، يعني وحده راجلها مشى وحده راجلها تزوج عليها. شنو غادي يديروا؟ غادي يقرروا انهم يمشيو عند سيدي العرافي. دونك لاله عيشه غادي تقترح على لاله زبيده غادي يمشيو عند سيدي العرافي. هذا ان فويون افيغ شواف زعما غادي يمشيو عنده. دونك اللي غيخلي لاله زبيده تثق يعني تثق بزاف بهاد سيدي العرافي سكو ملي غيرجعوا من عنده غادي يلقاو واحد لو ميساجي، واحد المرسول جا من عند معلم عبد السلام. دونك لا فيزيت دو ميساجي دو معلم عبد السلام اللي جاب معاه فلوس وتقضيه و دي بون نوفيل على معلم عبد السلام كو غادي يقرب يجي. شابيتر 11 غادي تكون كو دو بابوتاج، يعني غير حكيت ديال العيالات بابوتاج دي فام. دونك غادي يكونوا مجمعين عند لاله عيشه وغادي يجي عندهم سلامه لا ماريوز جواجه اللي كتجوج هي نورمالمون هي اللي جوجات مولاي العربي بلا في دو كوافور. ولكن هنايا في شابيتر 11 غادي il va annoncer le divorce يعني الطلاق ديال مولاي العربي avec la fille du coiffeur. و شابيتر 12 واللي هي الاخرى غادي تكون فيها زينب va annoncer le retour du père معلم السلام، غادي تانونسي لو retour ديال بابا سيدي محمد. و en même temps غادي تكون لا روفيرتور ديال لا بواط حيت معلم السلام غادي يغيب على لا فامي ديالو شهر كامل. وفي هذاك الشهر سيدي محمد كان ديما مريض و لا بواط ديالو كانوا كيبانوا ليه لي زوبجي اللي كانوا في لا بواط سون تريست وما كيهضروش معاه يعني ما كيتحركوش. ولكن فاش رجع باباه رجع ليكيليبر لا في ديالو ولا تنتلت لا بواط اميرفي كامله. و جو vous souhaite un très bon courage. vous partagez la vidéo avec vos amis صحابكم باش كلشي يستافد من هاد لا فيديو هذه. ولا فيديو ان شاء الله لي فيديو جايين ان شاء الله غادي نحاول نعطي فيهم لي زوتر اوفر.